جوهرة FM. الدنيا وما فيها. نحب نهنيهم انه ال car اللي مش يجي l'Étoile ان شاء الله عن قريب، و car جديدة وباحسن التقنيات. المشروع خذا الثنية نتاعو، وان شاء الله بتمويل استثنائي زاده، وان شاء الله ال car من طرفكم سي رضا ومن طرف حبار ومن طرف ناس اخرين. لا، احنا لقينا تمويل اخر يجيب الاضافة للنجم الرياضي الساحلي ويكون في صوره جمعية النجم الرياضي الساحلي. مشكور حسن شواش والفريق نتاع ال marketing اللي هما سعاو وهما اللي كانوا وراء الانجاز هذايا. ان شاء الله في اقرب الاجال نشوفوا هالبيس هذايا، ان شاء الله من هنا لاخر العام ولا في اول السنة القادمه، البيس الجديد نتاع النجم الرياضي الساحلي يجيب الاضافة ويجيب الفرحه، وان شاء الله يجيب معها التتويجات للنجم الرياضي الساحلي. جوهرة FM. الدنيا وما فيها.